في هذا العالم لا تمنح المكانة بل تنتزع في صمت. هناك لحظة قصيرة جدا لا تتجاوز ثوان معدودة تقرر فيها المرأة كل شيء عنك، قبل أن تتكلم، قبل أن تبتسم، قبل حتى أن تقترب. ليست تنظر إليك بل تقرأك، تفكك حضورك، تقيس وزنك بين الرجال، وتحدد موقعك في هرم لا يرى. وهنا الحقيقة التي لا ينتبه لها أغلب الرجال: قد تخسر احترامها دون أن تخطئ ودون أن تقول كلمة واحدة. في هذا الفيديو ستكتشف كيف يتم هذا الحساب الصامت داخل عقلها، وما هي الإشارات الخفية التي ترفع قيمتك فورا أو تسقطك بلا عودة. ستفهم لماذا يحترم رجل عادي في غرفة بينما يتم تجاهل رجل آخر أكثر وسامة وثراء. وستتعلم كيف تضبط حضورك ونبرة صمتك وطريقتك في التفاعل بحيث ترى كما يجب أن ترى. إن بقيت حتى النهاية ستخرج بقدرة نادرة أن تدخل أي مكان وتفرض دون جهد، وتقرأ كرجل لا يوضع في خانة المنافسة بل في خانة الهيبة. ابدأ الآن، لأن كل ثانية لا تفهم فيها هذه اللعبة قد تكلفك صورتك بالكامل. في اللحظة التي تدخل فيها أي دائرة اجتماعية هناك شيء يبدأ بالعمل فورا، دون صوت، دون إعلان، ودون أن يلحظه أحد إلا من يفهم اللعبة. العين تلتقط والعقل يحلل، لكن الحكم لا يصدر من الوعي بل من طبقة أعمق بكثير، طبقة تدير ما يعرف في علم النفس بالإدراك الاجتماعي social perception. وهنا تحديدا تبدأ أول معركة لا تعتمد على ما تقوله بل على ما يقرأ منك. قد تقف بين مجموعة من الرجال وتظن أن الأمور عادية، لكن في الحقيقة يتم ترتيبك في هرم غير مرئي، ليس حسب المال ولا المظهر بل حسب إشارات دقيقة جدا: نبرة صوتك، توقيت صمتك، طريقة استجابتك. وهنا المفارقة: أحيانا الرجل الذي يتكلم أقل يقيم أعلى، والرجل الذي يحاول أن يثبت نفسه يخسرها، لأن القيمة الحقيقية لا تعلن بل تفهم. ثم يأتي العامل الأخطر: نظرات الآخرين لك. المرأة لا تبدأ التقييم من الصفر بل تعتمد على ما يعرف بالتحقق الاجتماعي social proof. بمعنى آخر، كيف يعاملك الرجال هو أول دليل تستخدمه لتحديد مكانتك. لو لاحظت أن أحدهم يقاطعك بسهولة أو يتجاوزك في الحديث أو يتحدث معك بنبرة فوقية، فقد تم تسجيل ذلك ليس كحادثة بل كإشارة. والمشكلة: هذه الإشارات لا تناقش بل تحسم. لكن هنا يظهر سؤال مهم: هل كل هذا واع؟ هل هي تفكر بهذه الطريقة؟ الإجابة: لا، وهذا ما يجعل الأمر أكثر خطورة. العقل البشري يعتمد على ما يعرف بالتقييم الحدسي thin slicing، وهو القدرة على إصدار حكم سريع جدا بناء على أجزاء صغيرة من السلوك. في ثوان يتم بناء انطباع قد يستمر طويلا، وقد يكون من الصعب تغييره لاحقا. وهنا تبدأ الأخطاء القاتلة. الرجل الذي يضحك كثيرا ليكسب القبول يعتقد أنه يخلق جوا مريحا، لكن ما يقرأ فعليا أنه يبحث عن مكان. الرجل الذي يبرر كلامه يظن أنه يوضح فكرته، لكن ما يصل أنه يحتاج إذنا ليكون موجودا. الرجل الذي يتفاعل مع كل استفزاز يظن أنه يدافع عن نفسه، لكن الرسالة الحقيقية أنه يمكن تحريكه بسهولة. وهنا تتشكل الصورة ليس من خلال موقف واحد بل من خلال نمط متكرر. وفي دراسة منشورة في مجلة Journal of Personality and Social Psychology، وهي واحدة من أقوى المجلات العلمية في علم النفس، تم توضيح أن الأفراد يميلون إلى تقييم المكانة الاجتماعية للآخرين خلال ثوان قليلة بناء على لغة الجسد ونمط التفاعل وليس المحتوى اللفظي. بمعنى أدق،
ما تفعله أهم بكثير مما تقوله. وهنا ندخل إلى مستوى أعمق. هناك ما يعرف بالهيمنة الهادئة Quiet Dominance، وهي الحالة التي لا تحتاج فيها لإثبات قوتك، لأن حضورك يفعل ذلك عنك. الرجل الذي يمتلك هذه الحالة لا يتكلم كثيرا، لكنه حين يتكلم ينصت له. لا يقاطع، لكنه لا يقاطع. لا يطلب الاحترام، لكنه لا يقبل بدونه. وهذا لا يأتي من تمثيل، بل من اتساق داخلي، لأن أي محاولة لتصنع هذه الصورة ستنهار تحت الضغط. وهنا يأتي الاختبار الحقيقي، في لحظة مزاح ثقيل، في تعليق يحمل تقليلا، في محاولة لوضعك في إطار معين. رد فعلك هو الذي يحدد كل شيء. ليس المطلوب أن تهاجم ولا أن تنسحب، بل أن تمسك بالإطار وتعيد توجيهه. هدوء بسيط، نظرة ثابتة، رد مختصر، كفيل أن يغير ميزان التقييم بالكامل. ثم نصل إلى نقطة لا ينتبه لها الكثير. القيمة لا تبنى فقط في المواجهة، بل في ما قبلها. كيف تجلس، كيف تنظر، كيف تصمت، كلها رسائل، والعقل الآخر يقرأها دون أن يطلب الإذن. وهنا يظهر الفرق بين رجل يتفاعل مع البيئة ورجل يضبط البيئة. الأول ينتظر ما يحدث ثم يرد. الثاني يحدد الإيقاع من البداية. وهذا يقودنا إلى مفهوم مهم جدا، وهو تنظيم الانطباع Impression Management. ليس بمعنى التلاعب، بل بمعنى الوعي. أن تعرف أن كل حركة محسوبة، وأن كل سلوك يترجم، لكن دون أن تفقد طبيعتك، ودون أن تتحول إلى شخصية مصطنعة، لأن التناقض أخطر من الضعف. الرجل الذي يبدو قويا أمام الناس ثم يتغير سلوكه في الخفاء يفقد مصداقيته فورا. والمرأة تلتقط هذا التباين بسرعة، ليس لأنها تبحث عنه، بل لأن العقل البشري حساس جدا لعدم الاتساق. وفي النهاية كل ما يحدث ليس لعبة ضدك، بل نظام يمكن فهمه. وكلما فهمته أصبحت أكثر هدوءا، وأكثر وضوحا، وأكثر تأثيرا. لن تحتاج أن ترفع صوتك ولا أن تثبت نفسك، فقط ستكون في المكان الصحيح بالطريقة الصحيحة. وهنا يتغير كل شيء، لأنك لم تعد تحاول أن تكون مرئيا، بل أصبحت لا يمكن تجاهلك. لكن ما لا يقال غالبا أن هذه اللعبة لا تحسم فقط في لحظات القوة، بل تكشف حقيقتها في لحظات العفوية. هناك لحظات تبدو عادية جدا، ضحكة جانبية، تعليق سريع، نظرة عابرة، لكنها في الواقع نقاط اختبار دقيقة. تظهر حقيقتك دون فلترة. وهنا تحديدا يسقط أغلب الرجال، ليس لأنهم ضعفاء، بل لأنهم غير واعين بما يصدر منهم في هذه اللحظات الصغيرة. الرجل الذي يقاطع بسهولة لا يفهم أنه لطيف، بل يفهم أنه قابل للتجاوز. والرجل الذي يعيد شرح نفسه مرارا لا يفهم أنه واضح، بل يفهم أنه غير مصدق. والأخطر الرجل الذي يراقب ردود فعل الآخرين قبل أن يتصرف. هذا يرسل رسالة واحدة فقط: أنا لا أملك مركزي، بل أبحث عنه. وهنا تبدأ قيمة الرجل في التآكل ببطء دون أن يشعر. لكن في الجهة الأخرى هناك نمط مختلف تماما. رجل لا يحاول أن يكون محور الاهتمام، ومع ذلك يتحول إليه. لا يرفع صوته، ومع ذلك يسمع. لا يطلب الاحترام، ومع ذلك يمنح له. ما الذي يميزه؟ الإجابة ليست فيما يفعله، بل فيما لا يفعله. هو لا يطارد القبول،
ولا يبرر نفسه ولا يدخل في معارك لإثبات قيمته، لأنه ببساطة لا يرى نفسه في منافسة. وهنا يحدث التحول الحقيقي، عندما تخرج من عقلية إثبات الذات وتدخل إلى حالة امتلاك الذات. تبدأ لغة جسدك في التغير، نبرة صوتك تصبح أهدأ، حركاتك أقل، لكن أكثر دقة. والمثير أن هذا لا يحتاج تدريبا معقدا، بل يحتاج وعيا لحظيا، أن تلاحظ نفسك قبل أن يلاحظك الآخرون، أن تسأل: هل هذا الفعل نابع مني أم رد فعل لما حولي؟ لأن الفرق بين الرجل المؤثر والرجل العادي ليس في القوة، بل في الاستجابة. الأول يختار والثاني ينفعل. وهنا ندخل إلى منطقة أعمق. في بعض الأحيان ستوضع عمدا في مواقف تختبر فيها تعليق ساخر، نظرة تحمل تحديا، أو حتى تجاهل متعمد، وهذه ليست صدفة، بل ما يمكن تسميته اختبار الإطار. هل ستقبل الصورة التي تفرض عليك أم ستعيد تشكيلها بهدوء؟ الرجل الذي يتسرع في الرد يقع في الفخ، والرجل الذي يتجاهل كل شيء يبدو وكأنه يهرب، لكن الرجل الذي يفهم يبطئ. ثانية واحدة من الصمت قد تعادل 10 جمل. نظرة ثابتة قد تكون أقوى من أي رد، وجملة قصيرة قد تعيد ترتيب الموقف بالكامل. وهنا تبدأ في التحكم، ليس في الآخرين بل في الجو العام. تتحول من شخص داخل المشهد إلى شخص يحدد المشهد، وهذا هو الفارق الذي لا يدرس بل يكتسب بالملاحظة. ثم نصل إلى نقطة أكثر دقة. العلاقات لا تبنى فقط على الانطباع الأول، بل على الاستمرارية. قد تنجح مرة، لكن إن لم يكن سلوكك متسقا ستكتشف، لأن العقل البشري لا يثق في اللحظات بل في الأنماط. وهنا تأتي قوة الثبات، أن تكون هادئا في كل مرة، متزنا في كل موقف، واضحا دون مبالغة، ليس لأنك تجبر نفسك، بل لأنك وصلت لمرحلة لا تحتاج فيها أن تتغير حسب من أمامك. وهذا بالضبط ما يخلق الهيبة، ليس الغموض ولا القسوة، بل الاتزان. الرجل الذي لا يتقلب لا يقلق، والرجل الذي لا يقلق يحترم. وفي لحظة ما دون أن تلاحظ ستجد أن طريقة التعامل معك تغيرت، النبرة اختلفت، حتى المسافات أصبحت محسوبة. وهنا فقط تدرك أنك لم تعد تقيم، بل أصبحت أنت المعيار. وهذا هو التحول الحقيقي، أن تنتقل من شخص يقرأ إلى شخص يقرأ به الآخرون. وحين تصل إلى هذه المرحلة لن تحتاج أن تفهم كل القواعد، لأنك أصبحت القاعدة نفسها. هل تظن أنك فهمت نفسك حقا؟ ما ستراه الآن ليس مجرد فيديوهات، بل أسرار ستغير طريقة تفكيرك للأبد. أقوى فيديوهات القناة تظهر أمامك الآن على الشاشة، لا تفوت مشاهدة أي منها، ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.